السلام عليكم ورحمة الله الإخوة. بلا شك غبرت عليكم واحد شوية، والناس الجدد مرحبا بكم في القناة ديال مستر شينغن. فالقناة أنا نعاود نذكر الهدف ديالها، فهو أنني نسهل عليكم تعرفوا جميع المعلومات والوثائق باش تطلبوا أي تيب دو فيزا. هادشي بطبيعة الحال راجع لواحد التجربة ديالي ولواحد الحمد لله واحد التجربة كبيرة في الموضوع هذا، فقررت انني نبارطاجي معكم جميع المعلومات. دونك اللي باقي جديد او مازال ما تابوناش فكنطلب منه يتابونا، واللي ديجا مابوني يلا ندوزو الشباب الوثائق كيف ديما. اخر فيزا شفنا هو بالنسبه للناس لي سالاريي وبغا يطلبوا فيزا سياحه توريزم. فاليوم غنشوفوا كاخر، نشوفوا توجور توريزم، ولكن في حاله اخرى اننا نشوفوا لي روتريتي. ابخي غنشوف معكم كل حاله ان شاء الله في الوقت ديالها. دونك بالنسبه لي روتريتي لو كا اي تري سامبل، الحاله بسيطه بزاف. فكيف ديما غتحتاجوا الفورمولير، ياك غتحتاجوا الفورمولير ديال الفيزا، تقدروا تيليشارجيوه من هنا ولا انا نحط لكم واحد لو لين باش انكم تقدروا تعودوا تيليشارجيوه ديريكتومون. خاصكم جوج ديال التصاور يكون لو فون ديالهم بيض نون روتوشي، وحاولوا ما يكونش فايتين 3 شهور في المده ديالهم. باسبور يكون فاليد. assurance de voyage. هاد الغوسورتيسون étrangers résidant au Maroc اولا en Algérie ولا en Tunisie ولا في اي دوله، هما الناس الاجانب اللي تيكون عايشين في واحد الدوله اللي غيطلبوا فيها الفيزا. هادوك تيطلبوا لهم الكارت دو ريزيدون، يعني بطاقه ديال الاقامه. انت كمثلا مغربي وعايش في المغرب فما محتاجش هاد الوثيقه، انت راه مغربي دافع في المغرب. ça marche. Alors assurance de voyage، هذا assurance de voyage غادي تطلبوه لاي اجونس داسيورونس ولا لا بنك ديالكم تقطعوا فيها. دوكيمون ديتا سيفيل على حسب الحاله العائليه، لي روتريتي اكت دو مارياج الا كانوا اغلبيه يكونوا متزوجين. ما كانش متزوج روتريتي فاكت دو نيسونس ولا كوبي لا كارت ديال ناسيونال ديالو كافيه، او لا ليفري دو فامي. ليفري دو فامي ما يكونش مترجم ماشي مشكل، ولكن لاكت دو مارياج خاصو يكون مترجم. ça marche. او لا الا كاينين دوطخ كا راه ليطا سيفي ديالهم راه تتكون معروفه، هذاك الدوكيمون يكون مترجم. بروف ديبرجمون، سواء الا صيفطات ليك ولا صيفط لك شي واحد من الوليدات ولا شي حد من العائله ولا من الاصدقاء اتيستاسيون داكوي، فغادي تدفع هي الاوريجينال ديال الاوريجينال وكوبي ديالها باردون. او لا ريزيرفاسيون دوتيل، يعني كدير اون ريزيرفاسيون دوتيل وكتدفع مع الدوسي ديالك. ça marche. Donc le justif de moyen de transport envisagé اللي هو بيي ديال الطياره الي روتور. يقدر تكون غير ريزيرفاسيون ماشي بالضروره تكون البيي كونفيرمي. والجوستيف ديال السوسيو اللي هو حنا سوسيو بروفيسيونيل اللي هو غنهضروا عليه اللي هما لي روتريتي. فبالنسبه لي روتريتي اتيستاسيون دو بونسيون، يعني الشهاده ديال التقاعد كتشدوها من السيرفيس اللي كتكونوا ديجا نتوما تابعين ليه في لا روتريت، باغ اكزومبل سوا لا سي ان اس اس سوا كنابس. دونك سا ديبون من كل واحد ولوكا ديالو ملي كيشد لا روتريت. دونك كتمشي لهداك السيرفيس كتطلب منه اتيستاسيون دو بونسيون ديالك. لوريجينال ديال لي رولفي دو كونت بانكير، يعني 3 شهور الاخرانيه، يعني 3 شهور الاخيره ديال لي رولفي دو كونت بانكير ديالك باش يشوفوا الكونت ديالك. عاده باش اي حاجه عندك داخله في لي جوستيف دو بيان تقدر تزيدها بالدوسي ديالك بشرط انها تكون مترجمه للفرنسيه. نعطيو امثله بساط. عندك دار بسميتك، عندك سياره بسميتك، عندك واحد الملك بسميتك، عقار كتكري واحد البارتما ولا واحد الكراج، شي فوند كوميرس اخر، شي اي حاجه اخرى كتبين انك كتدخل بها واحد المدخول مادي اخر، فتقدر تزيدها في هاد لوكا. بوغ لي ريتريتي، لي روتريتي اللي تيكون عندهم لا بونسيون ديالهم طايحه شويه ناقصه شويه في الثمن، الوغ هادو من الاحسن تزيدوا دعموا الملف ديالكم افيك اون بريزون شارج، يعني واحد الضمانه من الابناء ديالكم. كان عندكم شي ابن مثلا نعطيو مثال بسيط في فرنسا، فيصيفط لكم لا بريزون شارج ديالو، يصيفط لكم لا في دامبو ديالو، لي 3 ديرني relevé de compte bancaire ديالو، ولي 3 derniers bulletins de paye او الكي الا كان عنده registre de commerce. كان وليد في المغرب ولا بنيه في المغرب خدامه
فلاتيستاسيون دو ترافاي ديالها مع السالير مع لي رولفي مع الرولفي دو كونت بانكير ديالها مع البولتين دو بي ديالها. كان كوميرسون يعطيكم الروجيستر دو كوميرس سوا كوبي ديال الموديل جي ومع لي مع لي 3 ديرني رولفي دو كونت بانكير باش تزيدوا تدعموا الملف هذا. في الحاله الا كان كي قلت لكم الغوتريتي عنده واحد لو سالير اللي هو طايح بزاف ناقص شويه. بارفو كنلقاو دي غوتريتي افيك ان سالير ديال 1500 درهم ولا 2000 درهم ولا 1000 درهم ولا 1200 درهم، فهذا صعيب شويه ياخذ الفيزا. الوغ باش ياخذ الفيزا من الاحسن يزيد يتدعم الملف ديالو شويه بلي بريزون شارج بالضمانات الماديه. ça marche. دونك هادشي اللي كاين بوغ لي ريتريتي. الناس اللي الى التذكير سالاريي راني ديجا هضرت عليه، تقدروا ترجعوا لاشين غتلقاو فيديو بوغ لي سالاريي. المره الجايه غنهضروا على لي فونكسيونير ومازالنا لي لاغريكولتور وبزاف ديال لي سيكتور. دونك هذا مكان بوغ لي روتريتي كيف لاحظتوا راه ورقات قلال وكلشي ساهل. الله يوفق ولا يسر الامور للجميع.